Responsabilité. Maintenant, اللي مهم هي بحال اللي كنت قلت واحد المره، كان اشرف قدامي، اللي فات مات، voilà، دازت دازت، ما كنا في المستوى ديالنا. بحال عندنا le futur، عندنا une équipe prometteuse، عندنا une organisation ديال la Coupe d'Afrique في الدار، خصنا نكونوا مجموعين ب les critiques positives، ماشي les critiques اللي ما كيسوا والو، parce que هاد الفرقه وهاد الدراري ماشي في عام فرحوا المغاربه كاملين، ماشي في un échec خصنا نقتلوهم حتى هما، خصنا نعاونوهم. وخصهم هاد الشيء، الدراري كيحسوا بالحب ديال الجمهور وباغيين يحسوا به. Après, bien sûr, ملي كان mauvais match خصنا نقبلوها وخصنا نخدموا باش نرجعوا في مستوى. هادشي اللي غنديروا ان شاء الله. Pour l'adaptation في ال groupe، الحمد لله، les jeunes joueurs, bon، كاينين اللي كانوا في اولمبي، donc كانوا ولفوا. واحد الولد بحال ابراهيم والياس عندهم des copains في l'équipe، ابراهيم مع اشراف، مع الدراري اللي كيلعبوا في اسبانيا، كيلعبوا بيناتهم ضدكم، donc c'est pas un problème.